يابا. بقول لك ايه، لسه شايف اكله بوم على النت، عايزك تعملها لي. اكله بوم؟ اكله ايه دي؟ ما اعرفش، هي عباره عن مكرونه طويله كده وسلطاتها وحبشتكنات بتاعتها، تقريبا اسمها سوشي. لا يابا، ده السوشي مش كده خالص. ما اعرفش انا يا يوسف، هي تقريبا اكل ياباني. ياباني؟ اه ياباني، شبه ما قلت لك كده يا يوسف، صوابع مكرونه وسلطه والحبشتكنات بتاعتها وكل ده. هي عرفتها؟ لا برضو. انت شكلك غبي وهتتعبني معاك. انا برضو يابا. بقول لك ايه، من الاخر كده هتعرف تعملها ولا لا؟ برضو يابا. خلاص يابا، انا عرفت انت عايز ايه، انا اروح اعمله لك. طب روح طيب وريني. قال ايه؟ عايز اكل سوشي. قال عيل غبي ما بيفهمش. كده اول حاجه بقى اجيب له المكرونه الاسباجيتي، وتاني حاجه معانا بقى هي الخضار، الطماطم والفلفل والبصل والثوم. اروح بقى اغسلهم واجي. بس كده بقى غسلت الخضار اخليه هنا، واروح اجيب بقى الطبق والسكينه اللي اقطع فيه. كده جبت الطبق بقى والسكينه، خلي المكرونه دي على جنب شويه. كده بقى فاضل اجيب الصلصه. كده بقى جبت كوبايه الصلصه. احطها فين؟ احطها فين؟ هنا. اجيب ايه تاني؟ اجيب ايه تاني؟ اه صح، كده فاضل الزيت. جبت الزيت. كده بقى فاضل المتبلات. اروح اجيبها واجي. متبلات. ده بقى ابتدي بالطماطم واقطعها. بس كده بقى اروح اجيب طبق عشان اعفله فيها. حلو الطبق ده. ننزله بقى بالفلفل. بس كده بقى فاضل البصلتين دول والثوم. اول مره اقطع بصل بس يلا. في حاجه نسيتها، هروح اجيبها واجي. المشبك، لازم تقطيع البصل. بس كده بقى اشيل كل الدوشه دي كده بقى على جنب، وننزل بقى بالصينيه بتاعتنا. حلوه الصينيه دي. نفتح بقى المكرونه. نحطها في النص كده. حلو كده ولا احطه تاني؟ حلو كده. نسويها بقى بالظبط كده. فاضل اخر 2 متبلات دول بقى ننزلوا بقى بايه؟ بالصينيه بتاعتنا. اجيب معلقه واجي. بس كده بقى بعد ما نسوي المكرونه نضرب شويه طماطم هنا وشويه طماطم هنا، شويه فلفل هنا، شويه فلفل هنا. كده بقى فاضل ايه؟ البصل. نجيب بقى شويه بصل هنا، شويه بصل هنا، شويه توم هنا. نضرب بقى بشويه زيت. بس كده حلو. اولع بقى النار عليها كده، اسيبها شويه على النار. ادي بقى النار. استنى شغاله. شيل بقى الحاجات اللي مالهاش لازمه دي، واروح بقى املى الحله دي ميه عشان اغليها. بس كده بقى مليت الكسرونه دي ميه واحطها بقى على العين عليها. بس كده هي استناها تسخن. ننزل بقى بالصلصه بتاعتنا.
كده حلوه كفايه كده. نجيب كمان واحده بس كده. خلي الصلصه دي كده كده بقى. الميه غليت انزل فيها حط على النار. المفروض انزل لحد ما دي تتغطى كده. ننزل شويه كمان بس كده. بس كده حلو قوي. كده بقى فاضل ان انا اغطي عليها واسيبها بقى على النار. اجيب بقى الحله بس كده حلوه دي بقى. اغطي عليها اشيلها اعلي بقى على النار. اغطي عليها واسيبها بقى تستوي مع نفسها. ايوه فاضل المتبلات. انا نسيت المتبلات دي خالص. بس كده اشيل حله يابا المندل المتبلات. ده ايه ده كمون جميل. ايه ده شطه. يلا حاج خد شطه تاني. يلا تاني خد تالت. فلفل اسمر حلو. ريحته غريبه بس شكله حلو. اهم حاجه التتبيله والحبشتكنات دي. ده ايه ده مش مهم. ده ايه ده بقى ده شكله عامل كده ليه. ده جنزبيل. نهدي على النار هتلزق كده. نجيب شويه ميه تاني ولا حلوه كده ولا ايه. حتى تطلع. خليها كده الميه حلوه بتاعتها. بس انزل شويه ميه صغيرين واحط عليها بقى واسيبها على النار. وي بس كده حلوه قوي. احط بقى عليها اول بقى بشيل التتبيلات دي. ايه تاني ايه تاني كده. فاضل المكرونه والميه. مش فاهم انا يا حاج. ما انت كنت كل مره بتاكل اندومي عادي او اندومي كوري. حابك النهارده تاكل اكل ياباني وايطالي. ما قلتش عليها. اهي خلاص اهي اهي. بس لسه عايزه تستوي شويه. شكلها اكله حلوه. اليابان دول شكلهم بيعرفوا ياكلوا. مش شبه الصين عاملين اندومي كوري. دي ما تتاكلش. تيجي بس تترمي على الزباله. اما اشوفها كده لسه برضو. بس كده بقى كفايه عليها كده. انا زهقت. بس كده هجيب له الطبق بقى اللي هعمله فيه اكل. بس كده حلو الطبق ده عشان ايه الاكل ياباني. اطفي عليها. جيب معلقه تانيه معلقه. هتقولي جبت معلقه تانيه ليه؟ هقول لك معرفش. المهم ان النبيين بياكلوا بمعلقتين. شوف كده على جنب دلوقتي. مش عارف هما بيعملوا المكرونه بيلفوها كده ازاي بقى. انا هحاول اجيبها شباب. عشان يبان اكل ياباني اكل ياباني. ازاي بقى بيلفوا بيقعدوا يعملوا كده تقريبا. اهي هتيجي اهي اهي هتيجي. بس هو الطبق فيه ياما. بس كده كفايه على كده. طب كل ده اعمل بيه ايه؟ سيبه له واعمله له مره تانيه. شوف الشوكه اللي ياكل بيها. الف حلا حاج. خد يابا عملت لك طبق مكرونه ياباني موت. حبيب قلبي انزل بالاكل المستورد. هات خد يابا. انت هتاكل الطبق ده من هنا وهتدعي لي. هات. هي دي بقى المكرونه الياباني. اه يابا دي اي خدمه. ها اما ادوقها كده شوف هي ولا لا.
يا نهار ابيض، دي عجبته بعد كل اللي انا عملته فيها ده؟ يعني بعد كل اللي عملته واللي حطيته فيها في الاخر تعجبه؟ جامدة أوي، دي خطيرة. مش قادر. انا كان لازم احط له سم فيها من الاول عشان تجيب معاه من الاخر. انا كده مش هاكل لمدة اسبوع.